سلام كمي وعلكم كمي كأنكم كبرات تخطاتلتي لو ما عند خاني بحدش نسيكم اللغ مالتيو أبدا حلفة إذا ختكلي لكم زنوركم عايز سعر قداي مالتيو كم تتفلتوا إذا سعر زي تري وزلهم زي تزرع زوق لأي تتخيل زوق لأي مالتيو زي نماني تكم ني أمر واحد إنسان أبلحم ويكعنا أمهت أرخفت قالت نطفو كبرات تخطاتلتي مالتيو بتعميل تقمكم زي مالتيو أنا أبزح حلفة فيديو كم جمرة جميركم كم تخطاتلوهم كميل خمس مسأخو من تا تي قصال زبلو من تان كردوكم مالتيو أنا رأي وازو سعر زي فليزر إيو مالتيو نوين عنتي زي بتعمي فتان لخوانا قلتي فل تتق قلتي فل نوح بقلطف نعصر كان إنسان كتقلوا اللي تخيل زاد يسلز خوانا مالتي سلزي رأيو بقدامي بزقص نشت تخيلان يرى مالتي كم تزرعهم رأيو زي كله رأيو بملو زي اسكع مودات تكاتلني أخم كميلو خمز وقل كميلو خمز نوح عصير كخمي غير كم تهبن قال ما كل خريعكم كواخاتكم زدلا لايك شير سبسكرايب كيركم نختكاتل نطرح يا مالتي اسكع موداتا مالتي همي هم زرعكم كنقربني خاوز بوتات زيون تريو لكم همي غير كخمز قطاطم تفلطوا وسات تفلطوا وهم زي تفلطوا وسات هالهم كريعكم كل ነገር ማለት ንቀጻለ ማለት ሕጂ ግን رأيو እዚ ትሪእዎ ዘለኹም رأيو ማለት እዩ رأيو እዚኣ نخال ኣለዋ እዚኣ ማለት እዩ ካብ ዝትቦ نخال ኣለዋ ናብዚኣ ማይ ጥብጥብ እናበለ ተስትያ ማለት እዩ ካብኡ እዚ ምስ ጠጥዐ ከመይ ኢሉ ከም ዝወቁል ከርእየኩም ማለት እዩ ስለዚ እዚ ትሪእዎ ኣለኹም ብጣዕሚ ገፊሕ ቦታ እዩ ተኺልና ዝኒና ማለት እዩ ስለዚህ ንሽተን ተሪፋትን ትሪእዋ ዘለኹም ኣብዚ በፂሕኒ ኢኹ ማለት እዩ እዚአን ሰለስተ ዝተኳዓታ ዝነዋ እዚኣተን ሕዚ ክትከላ እየን ካብዚ ክትከል ማለት እዩ ክቡራት ተኸታተልቲ እዚ رأيو زي تستكل مالتي زي حزي حنت فرقة مجمرة حنت فرقة تتخيلاس دحار مستعصدة بزيح يوصل تقطع يوصل مالتي رأيوه معات سوري سدد انت حتى تقطع يوصل تقطع مسوصة بقويس نحزي زي أس معات يات مص مالتي تراوح هو ترى اللي خمول معات يات تتكل زي أحزنا فلنا هم طابق قدامي يفتح على في فيديو زر أخهم كومنا جوركم زي أن يكتكل حز مالتي تريوه زلهم زي أن يكتكل مالتي استخيلنا مسودعنا إذا كله مسودعنا أيوة مالتي بوتازي مستودع تتخيلوا كاو مايناسته ناتت مسكدس كعمود داتا كمية عينة معبالة خمزر كاريوكم ينسخاتكم جن لايك شير سبسكرايب بمقبار تغطاتولني أخوم كلكم تراحي دل مالتي زي تعجز زود له سراحي بتخكل مالتي دعمي جن ترفع ما تكون له تخل سراحي بتلاقي منجستي مريتو هيوكم أمر راح إنسان زلخم سبات بتعمي كتقمكم مالتي بتعمي كأوس أجن راح نسعر ده يكونه دخانة بقى جورنا مر بزمانه من جدي عند حرت تقام خينكم كافتي ببهلا ومن جدي تقاموه بتعمل تعاطف ترف ترخو مالتي الذي زمانوي من جدي جورنا خنا لما كل لنا كل خلاص زلوا متشم عدنا دخاي كونتن عدنا هافتا معديو تي نتقام أنا جرب بهلا وسلا زخانة إمبر ماشين ارتات اتينا تكنولوجيا اتينا ندحر دقا اتي اغريكالتشر امعويلنا يو ناب كالي عد نسددلو مخنياتا كهلوني مالتي سلازي رايو زي بقدام يرئيكم نيري رايو زي تطعلا مالتي زي تطعلا رايو هذا زي مستطعه كم زك خونيو زي تطعني احكي مسعاوي مستعصده ناصعاقي يزخيد مستعصده ناصعاقي يزخيد دفني يزبل طقلالا بتاع معات كوين يزوص مالتي سلازي اذا تقاموا لكم نقصال جن كمي درجاتات كمي نابره كمي تطعي خيد كمي بازح كل ነገር كريكم يه تامكت سالكم جن كتفلين يبلان مالتي كفرات تخاتلتي تقمكم يو زي رأيو خمي لي نوح خمزلو مالتي حجي توزيع حدا جودل زبالة زنيو تخيلنا لنا يوصل له مالتي يوصل له يخب حدش
ስለዚህ እዚኣ እያ ተዓባይ ነገር እታ ክትስራሕ ዘለዋ ኣብ ምርባሕ እንስሳ ዘለኹም ወይ ከዓነ ሕርሻ ዘለኩም ከመይ ጌርኩም ብዘመናዊ መንገዲ ክተልምዑ ከም ዘለኩም እዩ ማለት እዩ ክቡራት ተኸታተልቲ። ስለዚ ሰብ ትምህርቲ ተማሂሩ ጥራሕ ቢሮ ስራሕ ወይ ከዓነ ዝኾነ ናይ መንግስቲ ስራሕ ጥራሕ ክፅበ የብሉን። ብዝኾነ ኣብዚ ሕዚ ሰዓት ብኢትዮጵያ ደረጃ ናይ መንግስቲ ስራሕ ብጣዕሚ ዝወደቐ ስራሕ እዩ ማለት እዩ። ናይ መንግስቲ ስራሕ ካብ ምስራሕስ ዝበለፀ ኣብ ንግዲ ዓለምን ኣብ ሕርሻ ኣብ ዝተፈላለዩ ናይ ባዕልካ ዝኾነ ነገር ምስራሕ እዩ እቲ ትርፋማነት ከምፅልካ ዝኽእል ማለት እዩ። ስለዚ እዚ ብምሕሳብ ብውሕድ ገንዘብ ከመይ ጌርና ዓርስና ናብ ኢንቨስተር ክንቅይር ንኽእል ኩሉ ነገር ትዕግስቲ ጥራሕ እዩ ዘድሊ ተስፋ ዘይምቁራፅ ማዓንጣኻ ሸጥ ኣቢልካ ምቅላስ ኢኮኖሚ ውፅኢት ንምግናይ ምቅላስ ማለት እዩ። ምቅላስ ማለት ንውግእ ጥራሕ ኣይኮነን ቃልሲ ኣብ ኢኮኖሚ እውን ኣብ ኩሉ ዓውደ ስራሕ እዩ ቃልሲ ዝበሃል ማለት እዩ። ስለዚ ረኣይዎ እዙይ ሙሉእ ብሙሉእ እዚ ከባቢ እዙይ ሕዚ እቲ ናተይ ዓላማታ እዩ ሙሉእ ብሙሉእ እዚ ትሪእዎ ዘለኹም እዚ ሕዚ እንተኽሎ ዘለና ከምዚ ምግባር እዩ ማለት እዩ። ከምዚ ምግባር እዩ ሙሉእ ብሙሉእ ከምዚ ምግባር እዩ። ስለዚ እስካዕ መወዳእታ ትከታተሉኒ ተስፋ ይገብር የቀኒየለይ ሕፅር ሕፅር ዝበለ ቪድዮ እዩ ኣይድብረኩምን። እስካዕ መወዳእታ ሪኢኹም ግን ላይክ ገበርዎ ኢኹም ሼር ገበርዎ ኢኹም ቴንክ ይቀኒየለይ።